تأجيل جلسة محاكمة رئيس جماعة إيموزار مصطفى الخصم ليوم الاثنين 12 من شهر ماي المقبل في قضية تتعلق باتهامات باختلاس وتبديد أموال عمومية والتزوير في وثائق رسمية، وهي التهم التي جاءت بناء على شكاية تقدم بها 4 مستشارين بالمجلس الجماعي. توقيف شخص يبلغ من العمر 30 سنة بعد تصوير ونشر تسجيلات رقمية يظهر فيها وهو يحوز مسدسا مزعوما، وذلك في ظروف من شأنها المساس بالإحساس بالأمن لدى المواطنين. الكوميدي محمد عزام يناشد زملائه في المجال الفني وأيضا الجمهور لدعمه في محنته بعد اعتقاله بسبب شيك بدون رصيد والذي يبلغ 36 مليون سنتيم. يستعد المنتخب الوطني لكرة القدم مساء اليوم لمواجهة حاسمة مع نظيره التنزاني في تمام 21:30 ليلا بالتوقيت المملكة، قد تضمن له التأهل مبكرا إلى كأس العالم.